شوف الغزال كي داير. جسم الإنسان. متعدد سميتو عربية كاين مفيد بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. يوسف بورا رئيس الجمعية البدوية كتبي لمدينة الدار البيضاء. هذه الدورة التاسعة تحت شعار الكتاب والهوية المغربية، وهذه الدورة كتستضيف تقريبا شي 50 عارض من مدينة الدار البيضاء، من السطات، من الرباط، وكتعرض تقريبا شي ما بين 600 حتى 800 ألف عنوان في جميع التخصصات: عربية، فرنسية، إنجليزية، عبرية، أمازيغية، ألمانية، إسبانية، إلى جميع تقريبا جميع اللغات. وبالموازاة كاين تقريبا واحد قاعة ديال الندوات، قاعة الشهيد محمد الزرقطوني اللي درنا مع واحد التنسيق مع الابن ديالو عبد الكريم، اللي دارت إضافة للناس باش يعرفوا المقاومين ديال بلادهم، وخاصة منطقة درب سلطان الفداء. وكتشهد هذه القاعة تقريبا 117 لقاء، تقريبا مشاركة 500 مشارك، ما بشاعر، قاص، زجال، الحكي، في الفن التشكيلي، في ندوات حول المقاومة الى اخره. وكنحاولوا باثمنه تقريبا تزيد بخسه، كتبدا ما بين 2 دراهم حتى 100 درهم، اذا في متناول الجميع. واعضاء ديال الجمعية كيطمحوا باش يكون تقريبا هذه السنة تقريبا مليون زائر.